شوفوا la farce اللي موالفه نخدم كامل في les commandes ديالي. شوفوا التعسال طراوه، et je sais que كامل هذه هي la farce اللي راكم تحوسوا عليها. أزول فلاون، مرحبا يسون دي la chaîne ينو بينا لاند. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. معكم بينا لاند. حبيت نبارطاجي معكم اليوم la farce تاع العرايش، كعكعات مسكرين ولا بالطليه، تشارك تاني المسكر ولا بالطليه. كاين تاني des gâteaux اللي فيهم الحشو، تعتمدوا بهاد la farce. La farce هادية والدوم، ماشي تاع نهار، يومين، 3 ايام، سمانه، تقولوا من بعد تيبس لنا. Non، تقعد لكم هكذا طرية et معسله. وهنايا نبداو بسم الله. شوفوا هنايا عندي كيلو تاع لوز، حمصتو à peine برك في ال four واحد 5 minutes، et bien sûr le four يكون شاعل من قبل. هنايا هكذا نحبسو، نزيدو نعاودو نرحوه مع السكر. La farce عجل باش تتلم لكم bien وتجي معسله، يجيش هكذا، لازم نزيدو له شوية ما يكون مرحي مليح مليح en poudre، كيما كي نديرو les fruits، كيما كي نديرو الفانيد، كيما كي نديرو tout ce qui est en poudre، توما et tout. Bon، هادي رايحة مع les fruits، نرحيوه كيما البقلاوه، يجي ما بين وبين. On est d'accord؟ Voilà. Et entre parenthèses، حبيت نفهمكم على la vidéo précédente. قلتوا لي على الكيله، واش حبيتي تقصدي بالكيله؟ الكيله c'est la mesure، c'est واحد اللي يقيس ب le bol، كيما تشوفوا في la vidéo ندير 3 كيلات، يعني 3 les bols ولا 3 كيسان تاع الماء ولا تاع الفنجان تاي ولا تاع القهوة ولا على selon la quantité تاع الكاطو اللي راكم رايحين تخدموا. هذه هي la mesure ولا الكيله، ولا بالغرام ولا الميزان تاني، هذاك راه باين. Bon، نبداو ب la farce نوجدوها باش نخلوها تريح. نحتاجو 3 كيلات تاع لوز مرحي. انا كما قلت لكم حمصتو، بصح à peine دخلتو ال four même pas 5 minutes، عسيتو وعاود خرجتو. وهنا يعني نزرب لكم في la vidéo على جال باش ما نحي لكم حتى مقطع، وتبعوا la recette étape par étape. نزيدو كيلو سكر، هذا هو السر باش يخلي العقدة ديالنا تجي معسله. انا نقصت un doigt على la mesure هذيك، ما نحبش ندير بزاف السكر. هكذا نزيدو مغرفه، هذه c'est facultatif، حبيتو ديروها ولا ما ديروهاش. يعني في الوصفة القديمة ما كاش la vanille، parce que لوز لوز c'est لوز، قعد ديما لوز. نحركوه هكذا. نبداو نضربو بشويه، نجبد الغراف باش من هكذا pour ne pas renverser. نجبد هذا الصغيور نعمر به، بسم الله. نرحي بشوية. وهنايا راني زدت مغرف كبيرة تاع السمن، ماشي fondue، كيما راكم تشوفوا ما ذوبتهاش، راهي en crème. ونخلطو بالصبعتين كيما راكم تشوفوا في la vidéo. نبداو نخلطو، نديرو المزهر بشوية. وهنايا درت شوية l'arôme تاع المزهر. كيما على بالكم المزهر تاع دوكا ماشي قاطع مليح مليح، ديما ندير l'extrait تاع المزهر. ولا l'arôme، ونزيد نخلط المزهر. هنايا عجنتو يا ربي 5 à 6 minutes، même le sucre هذاك كيما راكم تشوفوا راه داب ولا عسل. La farce شوفوا كيفاش جات معسله طريه، هاي ليك même تتعجن تجي la boule يعني في يدك، يعني خلاص c'est bon، يعني راكي نجحتي فيه 100%. وديري به واش حبيتي comme farce في les gâteaux ديالك. Voilà، ودعينا برك دعوه خير. ما تنساوش les likes et les partages، اللي راهم جدد هنايا يابونيو ويكليكيو على la cloche تاع toutes باش يلحقوهم كامل mes vidéos. Et d'ici là اتهلاو في رواحتكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله اذا عشنا كنا ملحيين.